وين عيالي اليوم؟ شوف ايش جبت لكم. اوكي، هذا شيبس دوريتوس، ما انطيكم اياه الا بشرط. حمودي، شنو خذيت اليوم بالمدرسة؟ انت استوك جيت من المدرسة؟ شنو درست اليوم؟ الدرس. إيه، هذا هو، ما دام درس اخذ واحد. وانت اليوم شنو سويت؟ درس. درس؟ لا، ما تاخذ. وانت؟ Matte و svenska و bild. اخذي واحد. وانت؟ كلشي. شنو؟ احكيهن. Svenska، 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 svenska. ايه، وبعد؟ بس. اليوم بس svenska؟ يا يلا خذ. بالعافيه. Svenska وهذا اسمه. شوفوا، يوسف يستاهل like، يستاهل انطيله، لا اكتبوا لنا بالتعليقات. ونوره تستاهل، نوره درست رياضيات وسويدي وشنو بعد؟ و bild. Bild شنو يعني؟ رسم. وهذا درس بس سويدي، وهذا درس درس ما نعرف شنو هو الدرس. منو يستاهل؟